تعال تعال ابو نضال. زعلان. هلا بخرفك قصته. بس نصوره في الاول. لا والله انه نص طيب. ممتاز. ابو نضال يا عمي، تعال يا عمي، ما بصيرش هيك. شو اخبار كاسد؟ منيح منيح. إيه، احنا جايين نصلح معك. ما شفت البارحة ابو علي؟ ها؟ ما جاش حضر العرس؟ بلى. مو مستنى. تعال تعال. وين ابو نضال؟ تفضل تفضل. انا معي يا زلمة، يا زلمة بتسمع قصتي وساعتها بتحكم. تعال تعال تفضل. ايه هذا جميع آل عبد القادر وعبد واحد. إيه، ولا شو؟ لا لا طبعا لازم تغير يا عم. لا بس مش تغيير. يا انا عارف انكم مين، مقدرنا، بارك الله فيك. ليش امبارح ما جيت؟